ونروح على طول للمركز الرابع مع أقوى فيلم أنمي لايف مدرسي Assassination Classroom. طبعا أي أوتاكو عارف الأنمي بتاع الفيلم ده. قصته غريبة وعجيبة جدا، والقصة الغريبة دي هي اللي تشد أي حد يشوفه، وهي عن مخلوق دمر القمر أو معظمه، وهدد إن لو مفيش حد قتله خلال سنة هيدمر الأرض، وطلب إنه يبقى مدرس لفصل معين كده هما اللي يتكفلوا بقتله. وطول الفيلم أو الأنمي محاولات من العيال لقتله، وطبعا صاحبنا قوي جدا وتقريبا استحالة حد يموته، وهيطلع عين العيال طول القصة زي ما انتوا شايفين كده. هو الكلام ما يركبش على بعضه بس مشيها. وتقريبا قصة الأنمي هي نفسها قصة الفيلمين، لأن في فيلم تاني تكملة للفيلم ده عرض بعد الفيلم بسنة في 2016، بينما الأنمي نفسه اتعرض في 2012. وبسبب شعبية الأنمي قوي، مجرد ما تم الإعلان عن الفيلم بس الدنيا اتقلبت في اليابان، ولما اتعرض في مارس 2015 باع أكتر من 350 ألف تذكرة في أول أسبوع، وعلى نهاية الأسبوع بقى هو رقم واحد في بيع التذاكر. والفيلم ما خيبش الصراحة لدرجة وصوله ضمن أول 7 أفلام أنمي لايف. وهتلاقي معظم اللي في الأنمي موجود هنا، زي حركاته وهروب المستمرة من العيال، وشكله اللي طبق الأصل من الأنمي بس مؤدي الصوت مختلف. بس الفيلم نضيف على حد علمي وما فيهوش أي مناظر مخلة، مع وجود صاحبتنا المحترمة جدا دي، عكس الأنمي اللي فيه جنس ومواقف منحرفة كتير. ده بقى الفيلم الأول، والفيلم التاني هيتكلم عن التخرج، يعني غالبا هيخلصوا القصة في الفيلم التاني.